اضطررت للكلام على هذا الموضوع الحساس الذي يجهله كثير من الناس، بأن الدين تاعنا يعني ليق نستحيو ما نتكلموش في هذه الأمور، وهذا كما قلت المرة اللي فاتت هو حياء مزيف ليس في محله. بل أقول لإخواني والله لو ترون ما كتب السلف الصالح في هذا الموضوع لاحترتم، حتى المتأخرين منهم ابن القيم رحمه الله تبارك وتعالى، الإمام ابن الجوزي رحمه الله تبارك وتعالى، الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله تبارك وتعالى، كم كتبوا في هذه المواضيع. الشعراء الأدباء كتبوا على هذه الأمور في علاقة الزوج بالزوجة، في العلاقة الحميمية، في العلاقة الجنسية، العلاقة العاطفية في دين الله تبارك وتعالى، وكله أخذوه من القرآن ومن سيرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. فترانا اليوم نعيش حياة جامدة، كثرت نسب الطلاق وقلت الحياة السعيدة في بيوتنا. ولما نقولوا لا، الحياء تلقاه في الحرام لا يستحي، يخرج يدير الفيمي في الزاج ويروح يضل يهرب من بلاصه لبلاصه ويحوس على اللوتيل اللي ما يدوموندوش فيه ليفري فامي، ويتفنن في الحرام وهي تتفنن في الحرام، وخاصة إذا كانت محترفة. فإذا دخل الرجل إلى بيته وواقع زوجته فكأنه خشب مسندة، كأنه حجرة، كأنه جامدة، يعني حتى كما قيل يعني يصبح الإنسان كالحمار يركب فقط، ليست فيه يعني روح للعلاقة، ليست فيه يعني حميمية، ليست فيه دفء في العلاقة الجنسية والعاطفية. وهذا اللي دمر بيوتنا أيها الإخوة أيها الأخوات. كنت ذكرت لكم في المرة اللي فاتت حديث لعثمان بن مظعون رضي الله عنه، جاء عند النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله، إني لأستحيي أن يروا مني عورتي. شو ما يحشمش، شو كان يسقسي النبي صلى الله عليه وسلم؟ يكون امام ولا يجي واحد يسقسي واحد على هذه يقول له: اخرج علي انت، واش تقول؟ ها قيلونا يا سيدي، هذا ما بغيتوا لنا، ما تستحيوش ما تحشمش. يقول له محمد سيد المرسلين عليه الصلاه والسلام يقول هذا الرجل الصحابي الجليل، يقول له: ولما وقد جعلكم الله لهم لباسا وجعلهم لكم لباسا. هو يستدل بقول الله عز وجل في سورة البقرة: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. ما معنى ما وش اللباس؟ يعني أنت لما تدير تريكو طقو، هل بين لحمك والتريكو طقو كاين حاجة؟ ما كان حتى حاجة. يعني الزوجة مع الزوج لا شيء بينهما، لا حياء ولا حتى شيء. نساؤكم حرث لكم، ترى منك ما ترى، ترى منها ما ترى، ليس فيه أي حرام. بل الأحاديث اللي يروها لكم يقول لكم أن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم وما رأى مني. هذا حديث ضعيف موضوع على النبي صلى الله عليه وسلم، غير موجود هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، موضوع ذكره ابن الجوزي في الموضوعات. الحديث الصحيح هو أن أم ميمونة رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل مع النبي صلى الله عليه وسلم في إناء واحد، فأرى منه ويرى مني صلى الله عليه وسلم. قمة الشخصية، قمة حتى في الكلام هذا باش يعلمونا كيفاش نعيشوا حياة سعيدة. هل تدرون أيها الإخوة لما قال له هذا الكلام واش قال الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم؟ قال له: ما لك، يعني هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. قال: ولكن أستحي يا رسول الله. قال النبي يقول له صلى الله عليه وسلم، قال له: ولكنني أرى منهم ويروا مني. صلى الله عليك يا علم الهدى يا حبيبنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل هذا ينقص من قيمة الرجل؟ بالعكس، معلم البشرية صلى الله عليه وسلم. عائشة رضي الله عنها يا إخواننا، شكون يدير هذه في داره مع مرته؟ شكون يديرها؟ ما تقول لي عندي المشاكل في الدار وعندي البروبلام في الدار. أنت دير بروبلام أو هي دير بروبلام. تبغي تروح للعرس تزوق روحها وتماكي وتحف روحها وتلبس أحسن كأنها عروسة، وبقية الأيام في الدار ما قد لا تشوف فيها ولا تشمها ولا تسمع هضرتها. لماذا؟ علاش ما تتزينيش لراجلك في الدار؟ علاش ما تحفيش روحك لراجلك في الدار؟ علاه ما تقوليلاش هذا الكلام الجميل اللي يسمعوه غير في الحرام؟ لماذا هذيك تاع الحرام تقول له: حبيبي عمري كون ما تعيطيش اليوم والله ما نرقد، راني في يومين ما رقدش، قلبي راه يتقطع عليك. علاش انت ما تقوليش هذا الكلام لراجلك وانت زوجته الحلاليه، انت زوجته الشرعيه؟ انت ايها الرجل هل قلت مرة لزوجتك: يا حبيبتي يا عمري يا قلبي نموت عليك نحبك؟ تحسبها طايحة؟ هذه مش طايحة. محمد عليه الصلاة والسلام كان يقول عليه الصلاة والسلام، كان يقول زوجته عائشة رضي الله عنها، كان يقول لها: يا حميراء
يا عائش، كان يقلشها صلى الله عليه وسلم. هل تدرون النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان لما يشوف عائشة تأكل مثلا اللحم يحكم العظم تاع اللحم، يقولها عائشة يا عائش من كليتي؟ تقول له كليت مثلا من هذا المكان، فهو يدير فمه في المكان اللي كلات فيه عائشه وياكل قدامها صلى الله عليه وسلم. يرفد الكاس تاع اللبن يقولها عائشه من شربتي؟ تقول له شربت منها يا رسول الله. يحكم من تما ويشرب صلى الله عليه وسلم. شكون فينا دار هذا الشيء؟ تعرفوا ان النبي صلى الله عليه وسلم يعني كان ياخذ يعني حتى لسان عائشه رضي الله عنها، يعني سبحان الله. اليوم الناس، انا مانيش باغي نزيد نفصل الامور لان مازال عندكم طابو. والله لو تقروا على النبي عليه الصلاه والسلام في هذه الامور تحتاروا. كيفاش كان يعني حتى في رمضان جاء في البخاري ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم صلى الله عليه وسلم، كان يقبل وهو صائم. وجرى برا كما قلت لكم عائشه رضي الله عنها وقال لها مدينتي يا عائشه سمنتي عليه الصلاة والسلام. هذا صافي 14 سيكل. اليوم في 2016 مازال واحد يجي يقول لي ما تهدرش هذا في الحياة. واش من الحياة؟ باش تقعدوا في الحرام وتخلوا الحلال، باش تقعدوا في المعاصي والذنوب وتخلوا الطاعات والقربات؟ هذا لا يجوز ولا يليق. فنبينا محمد عليه الصلاة والسلام هذه عيشته صلى الله عليه وسلم. القرآن في سورة الفرقان يقول ربي عز وجل ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قرة أعين، مم العين، الزوجة مم العين. وكيفاش يعني احنا أهل الطهارة وأهل النظافة، تقليم الأظافر، نتف الإبط، حلق العانة، هذا كله داخل الدونتيفريس يعني أو السواك، يعني كل هذه الوسائل داخلة باش توثق الصله بين المراه والرجل. الراجل يكون بيان بارفومي، يلبس مليح، يدير بارفان شباب. ما تقوليش المسك ولا هذاك تاع 3000 ولا 10000. دير البوس، دير لاكوس، دير واش تحب انت البارفان الشباب اللي عندك ديره، وهي اللي عندها البارفان الشباب ديره، والبس مليح وهي تلبس مليح، ونقي روحك. هكذا تكون حياه جميله بين الزوجين. واعشق في مرتك وهي تعشق فيك. والله ما تخاف تعيش حياه سويه، حياه جميله مملوءه. تعرفوا شنو هو المودة والرحمة بين الزوجين؟ المودة والرحمة بين الزوجين يا سبحان الله. إذا قال رب القرآن على الأمة الإسلامية رحماء بينهم أشداء على الكفار، فقال على الزوجة وجعل بينكم مودة ورحمة. هذه الزوجة اللي ما ديش هذا الشيء وهذا الزوج اللي ما ديش هذا الشيء، يقول القرآن ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. لهن مثل الذي عليهن بالمعروف. بل عرفنا النبي صلى الله عليه وسلم حتى كي نرقدوا عليه الصلاة والسلام. احنا عندنا الرفث، هذا الكلام الطايح. الرفث هو الكلام الطايح. يقول ربي في القرآن أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. ما معنى الرفث؟ يقول الإمام الأوزاعي وغيره، الإمام الزهري رحمه الله، يقول كل كلام له علاقة الرجل بالمرأة. كل كلام أو فعل، ومن بعض العلماء يطلقوه على الجماع. هذا كله يعني انا نضحك شويه، يعني نقول لهم مثلا واحد من يبغي يرقد مع زوجته وهو عنده حانوت يبيع الاومو ولا يبيع الزيت، هل في ذيك اللحظات الحميميه يقولها اليوم بعد 5 قجوره تاع زيت؟ لا يليق. طيح على روحك تما، طيح. الطياحه تاعك هذيك في ذاك الموضع، في ذاك الوقت هذاك، الطياحه تاع الكلام ماجور عليها عند الله سبحانه وتعالى، لانها هي التي تمهد للجماع السوي الجميل، وتمهد العلاقة الجنسية الجميلة التي تعطي الإشباع الجنسي، والإشباع الجنسي يعطي العاطفة الفياضة، والعاطفة الفياضة تخلق حبا بين الطرفين. تتقلق المرأة وانت راجل هيولي لها للدار، يتقلق الراجل وانت يرجع لمرته في الدار، يشوف ما يشوف برا والله لا يبالي. ويتفكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم النظرة إلى ما حرم الله عز وجل سهم من سهام إبليس، من تركها لله أبدله الله عز وجل بها حلاوة يجدها في قلبه. هذا هو إسلامنا يا الإخوة. للأسف الشديد أن لا يسعنا الوقت للتفصيل في هذا الموضوع الحساس الذي اليوم ينخر بيوتنا بجهلنا بدين الله تبارك وتعالى. إذن نقول لكم الحياة الكلاس، الحياة الشابة، هي حياة الجمال في الأسر، هي حياة الجمال في البيوت، الكلمة الطيبة، الرائحة الطيبة، الكلام الجميل. أما في غرفتك، في شومبرتك، ما تدخلش المشاكل تاع حياتك في شومبرتك. بنت المليح ولا مش عارف أنا أخوكم القرونة والفير بيستاش، زوق على روحك، زوق كسوتك، زوق دارك، لا ربي يعطاك الخير، لا ما عطاكش معليش، زوق روحك، زوق كلامك، زوق ريحتك، زوق، لأنه هذا الجمال هو اللي يجلب الحياة الجميلة. ما تقوليش من بعد تتزوج تقول لي كرهت
انت اللي راك مكره حياتك، واللي تقول لي هي الشيخ ماشي حاجه وراني كرهت منه وما يرش يفهمني، انت اللي خليتي هذا الشيء. تزيني كما امرك النبي صلى الله عليه وسلم، يعني اذا نظر اليها سرته، واذا امرها اطاعته، واذا غاب عنها حفظته في ماله وفي نفسها، وهو كذلك يعني يكون ما شاء الله لهن بمثل الذي عليهم بالمعروف. اذا حبيتوا بيوت مستقره وهانيه ما تقولوش بلي هذا الشيء ما عندوش قيمه، هذا الشيء نبنى عليه الاساس. كل اغلبيه الاحكام الشرعيه في الشريعه الاسلاميه مبنيه على الاحكام هذه، الزواج والطلاق والنكاح والرضاع والنفاس والحيض، وكيف يجامع الرجل زوجته والخطبه، وهذه يعني سبحان الله اغلبيه الاحكام الشرعيه في هذه المواضيع. وهل كاين للحياه حياه لولا هذه العلاقه بين المراه والرجل؟ احنا ماناش حيوانات، الحيوانات لهم جنس يعني موسمي، الرجل والمرأة لا. حتى يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا وإذا جمعتموهن لا تؤتوهن كالبهائم وإنما داعبوهن قبل أن تأتوهن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. كل شيء عندنا وكل شيء بينهن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذن أيها الإخوة، جملة أخيرة، اللي بغى يستحي في هذا الموضوع فحياه مردود، حياء مزيف وورع ليس في محل. تقول لي العرف، نقول لك لا يقابل العرف النصوص الشرعية القوية، لا يقابل العرف النصوص الشرعية القوية. عندنا نصوص في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، علينا أن نقولها، أن نصرح بها، وأن ندرسها لأبنائنا وفي المساجد وفي كل مكان، لنبين قيمة الإسلام العظيم، ولا نسود وجهه أو صفحته بهذه الأعراف البالية، بهذه الأعراف التي ليس لها علاقة بالحياة. الرجل تلقى خارج الطريق والمرأة خارج الطريق ما يصلوش وكذا، وجيهم نورمال عادي. لما يبغي يتكلم يعني في هذه الأمور أو كذا، أو يبغي يعيش مع زوجته ولا تعيش مع زوجها في هذه الأمور، يعني سبحان الله. نقول لكم واحدة حكاية، كانت متزوجة، كان قبل ما تتزوج كانوا، سمحوا لي لي جان في هذه غادي نقولها لكم غير بشوية، يقولوا توت اوبسيون قبل ما يتزوجوا. لما تزوجوا كرهت لحياتها، يبغي توشيها في ودنها تقول له لا يجوز، فقعدوا شهور قلال، والله 5 شهور 6 شهور طلقوا. هل هذه الحياة؟ كملوا لي زوبسيون تاعكم، الا الاوبسيون الاخرى اللي حرام معروفه. صلى اللهم وسلم وبارك على محمد. تسمحوا لي تنبس. هي جنة طابت وطاب